الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله يا ربي. يا رب بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب بسم الله. اللهم صل على النبي. يا رب اشفيني واشفي كل مريض، يا رب اشفيني واشفي كل مريض يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. ابني الكبير، ابني الكبير اهو، اهو ابني الكبير اهو. ايوه اهو. يا رب بسم الله. الو. ايوه يا ابني، ازيك؟ عامل ايه؟ اخبارك يا حبيبي؟ الحمد لله. وعيالك يا حبيبي عاملين ايه؟ كويسين؟ كلكم كويسين كده؟ انت بتاكل يا حبيبي وكويس؟ طيب يا حبيبي، وعامل ايه في الدنيا يا ابني؟ ما بتجيش ليه يا حبيبي؟ انت وحشني خالص، وانا قلت لك كذا مره ابقى تعالالي من ساعه ما ابوك الله يرحمه توفى، ومحدش بيخش عليا يا ابني زي الاول. ابقى تعالى يا حبيبي. طيب يا حبيبي، ربنا يعينك ويهدي لك شغلك. ماشي يا ابني، انا عارفه انك مشغول. طب انا عندي فكره، ما تاخدني يا ابني اقعد معاك يوم، اشوف عيالك واقضي معاك يوم طالما انت مشغول. مصيف؟ طب ما تاخدني معاك والنبي يا ابني، غير جو. انا عايزه اغير جو والله يا ابني، انا زهقانه رجلي والقبر. طيب يا ابني، الله يسامحك. ماشي يا ابني، مع السلامه. مع السلامه يا حبيبي، مع السلامه. لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، لا حول ولا قوه الا بالله. دي اخرتها يا جماعه. شفتوا الام دي؟ ايه رايكم؟ ده حال كتير من الامهات والاباء. لما حد الاب والام يبقوا موجودين مع بعض بيونسوا بعض، لكن لو الاب توفى او الام بيقعد الفرد التاني لوحده بعد ما ربى. الام دي ربت وكبرت وسهرت وعلمت وتعبت، واخرتها عايزه حد يبص عليها، عايزه حد يقضي لها مصالحها. بتقول لابنها وحشتني، قال لها عندي الشغل مش فاضي. ابقى تعالى يا ابني يوم، مش فاضي. طب خدني معاك اللي اقعد عندك في البيت يوم ولا حاجه اقضيه مع اولادك، احنا رايحين المصيف. طب خدني معاك المصيف. يقول لها انت رجلك والقبر المصيف ايه اللي هتروحيه؟ رفقا بالاباء والامهات. ده ربنا سبحانه وتعالى بيقول وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. بر الوالدين يا جماعه، بعد عباده ربنا سبحانه وتعالى وطاعه ربنا بر الوالدين. والرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على الاب والام، وكل الشرائع السماويه بتوصي بالاب والام. البر والطاعه يا جماعه لو سمحتوا، نبص عليهم، ما نحسسهمش ان هم عبء تقيل او هم تقيل علينا او مسؤوليه عايزين نخلص منها. نودهم، نشوف مصالحهم، ندعي لهم، نحسسهم ان هم منورين حياتنا، وهم فعلا نور حياتنا، ودعائهم ده بركه، هو اللي بينور طريقنا، احنا عايشين ببركتهم. لما الام بتموت الملائكه بتنادي في السماء بتقول ماتت التي كنتم بها ترزقون. ده حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم. لو سمحتوا قبل ما نندم، وساعتها مش هينفع الندم، نقول ولا يوم نرجع نشوف امنا تاني ونزورها ونبرها، وابونا ونهتم بيهم، نرجع نشوف ابائنا وامهاتنا ونهتم بيهم ونبرهم قبل ما يفوت الاوان. لو سمحتوا، لو عجبكم المحتوى لايك واشتراك.